السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اليوم راكم في اضراب ولا؟ نعم. إيه. انا سمعت اضراب مفتوح. إضراب مفتوح. على واه؟ فتحناه على جال المحطة. يعني احنا عطاونا محطة اللي ما كناش حاضرين فيها، اللي ما داروا معناها ما شوروناش، ما داروناش في لجنة اللي اختيار معناها المحطة الأرضية. الارضية إيه. وطالبناهم المحطة ثانية وداروا إضراب وفتحنا علقنا الإضراب بتاعنا، ولكن عطاونا وعود ومن بعد صبحت الوعود هذيك كاذبة. اليوم رانا في إضراب مفتوح كاع الاتجاهات، كاع بلديه قصر الشلاله معناها كل اتجاه تاعها. يعني هذا الحافلات، كاع الحافلات وسيارات الاجرة. صح. وفي حاله ما اذا ما استجابوش هذا، احنا باقيين في الاضراب تاعنا، في المطلب تاعنا. التصعيد ما كانش. ما كانش. صح. درتوا اضراب 3 ايام. درنا 3 ايام، ولكن احنا علقناه خاطش علاه اتصلت بنا السلطات وقال لك ننظروا المشكل تاعك، ومن بعد قبلوا لنا وعطاونا وعود يعني verbalement. في اخر المطاف كي رحنا باش نجسدوا هذا الشيء على يعني على un PV. un PV، قال لك انا ما عندي ما ندير لك، احنا خيرنا لك l'arrêt تاعك اللي هي تسمى تبقى ثم، ولكن باش تعود تختار معناها دير un choix terrain ولا بد تكون فيها. السلطة demandات ال choix terrain كل في دارت وحدها ما في طريق الشيء، في طريق الشيء. في المخرج تاع الشيء، وانتم demandيناه عند في المخرج تاع الجزائر. تاع الجزائر. بتكون الامور واضحة. بارك الله فيك. الله يسلمك. شكرا.